إن شاء الله بتضل صوت المدى محافظة على موضوعيتها ومهنيتها. دورة نعيم متى. صوت المدى، أنت رفيقة دربنا الإعلامية من 6 سنين لليوم. مدى الصوت هو صوتي عبرك عبر صوت المدى، عقبال 100 وال200 وال500 وال1000 يا رب. إن شاء الله بتضلك بهالهمة وبتضلك متطورة وصوتك عم بلعلع وين ما كان على مدى الصوت. كل عام وانت بخير. أمال الياس سليمان. صوت المدى بحبك لأبعد مدى. رالف نكد. كل يوم جديد، كل صباح مدى جديد هو عيد على صوت المدى. ينعاد عليك سمر معلوف. لأنك ما بتشبهي حدا، بحبك صوت المدى. رنا مسلم. Happy birthday صوت المدى، عقبال 100. إن شاء الله نكبر نكبر أكثر، نكبر مستمعينا وتكبر العيلة أكثر وأكثر. شكرا. رجا صبايا. لك شو عم تحكوا؟ عيد الإذاعة بأول الشهر؟ 1 حزيران؟ يا عم إن شاء الله عقبال 1,100,106، قالوا لي لأنه السادس. الياس شاهين. بلا كلفة مع أسعد حطاب، بس هالمرة الاثنين الساعة 6:30.